Salam alaikum. اليوم غادي نشوفوا un exercice sur les amplificateurs opérationnels en mode linéaire. Donc نبداو بهذا لو مونتاج هذا. دونك هنايا عندنا هذا لو مونتاج هذا اون فوا نشوفو نعرفو راه لينيير كيفاش. دونك تنجي تنشوف الموان ولا تتسمى لونطري انفيرسوز ديال لو مونتاج ديالي اللي هي الموان. هنا عندكم الموان وهنا عندكم البلوس. دونك الموان ديال لامبليفيكاتور ديالي فين غادا لا سورتي. دونك اون فوا تنشوف الموان ديال لامبليفيكاتور غادا لا سورتي تنقول راه لو مونتاج ديالي راه خدام اون مود لينيير. سي كلير. دونك خدام اون مود لينيير. دونك تتسمى هذه لا رياكسيون نيجاتيف. فاش تكون الموان ليي مع لا سورتي تنقولوا لا رياكسيون اي نيجاتيف. دونك نوتر مونتاج اي اون فونكسيونمون لينيير ولا اون مود لينيير. دونك اول حاجه نحط هي هاد القضيه هذه. دونك هنا نجي نقول ان لو مونتاج ديالي راه اون مود لينيير. دونك لو فونكسيونمون de montage et linéaire. تقدر تحط هاد لا كيسيون هادي يقول لك مثلا شنو هو لو فونكسيونمون ديال لو مونتاج و جوستيفي تا ريبونس باغ اكزومبل. دونك هنا نقولوا لو فونكسيونمون دو مونتاج est linéaire car la réaction est est négative. La كانت la réaction négative راه le fonctionnement راه linéaire. C'est bon. دونك ها حنا لقينا لو فونكسيونمون لينيير. اش نستافدوا من هذه القضيه؟ دونك اي فوا تيكون عندكم الفونكسيونمون لينيير يعني لا طونسيون في بلس هاد لا طونسيون هذه اللي كاينه هنا ايغال في موان. دونك تنجي اي فوا نحط لو فونكسيونمون دو مونتاج اي لينيير نعرفوا راه لينيير نجي لهنايا ونكتب في بلس ايغال ا في موان. هذه نحطها. سي كلير. من بعد لا كيسيون الاخرى تيقدر يقول لك مثلا السؤال اللي من بعد يقول لك احسب ليا VS en fonction de VE. Donner l'expression de VS en fonction de VE. Donc هنا شنو تندير؟ هذه هي الخدمه ديال لي زامبليفيكاتور لينيير. تنجي تنحسب في موان ونحسب في بلس ولا في بلس ونحسب في موان وندير ليغاليتي باسكو راه عندكم ليغاليتي هنايا تساوي ما بيناتهم. دونك تندير ليغاليتي ديالي. دونك الا جينا هنا بغينا نحسبوا في بلس شنو غادي نلقاو ان البلس فين غادا لاصقه بواحد السلك ولاصقه مع لا ماس. دونك هاد في بلس هاد لا طونسيون في بلس سي لا طونسيون زيرو. سي كلير حيت غادا البوتونسييل زيرو غادا لا ماس. دونك في بلس ايغال ا زيرو. دونك نحطو هنا في بلس ايغال ا زيرو. وندوزو دابا نحسبو في موان. فاش نقولك في موان هي هاد البوين هادي شنو خاصني ندير؟ خاصني نشد هاد لا طونسيون في موان راه شاده من هاد البوين حتى لاماس حتى لهنا. هذه هي لا طونسيون في موان. ديما تمشي نقلب على لاماس تنشد من هاد البوين تنحط السهم ديالي وتنقلب على لاماس. هذه هي لا طونسيون في موان. دونك هنا باش نقدر نحسب في موان باش نقدر نخرج ليكسبرسيون دو في موان نشوف بعدا لي ريزيستانس كيفاش دايرين واش اون سيري ولا لا. دونك هنا شنو عندي واحد لو كورون اي. هاد لو كورون اي il va traverser هاد لا ريزيستانس R1. فاش يوصل هنا هيلقى واحد نو. دونك هاد لو كورون اي غادي يتقسم على هنا وهنا. سي كلير غادي يتقسم. دونك هاد لو كورون اللي كاين هنايا تنسميوه اي موان ولو كورون اللي كاين هنايا تيتسمى اي بلس. دونك هنا اي موان اللي داخل نيشان الموان تيتسمى اي موان. دونك اي موان وهنايا سي اي بلس. سي كلير. دونك بالنسبه تعطيكم في ليكزارسيس تعطيكم واحد ليبوتيز يقول لك ان هاد لامبليفيكاتور ديالك راه بارفي. دونك اين فوا تسمع لامبليفيكاتور بارفي تحط ديما تكون في بالك هاد القضيه اي بلس ايغال ا اي موان ايغال ا زيرو. دونك هنا الا كان اي موان ايغال ا زيرو لو كورون اللي غادي يدوز
R1 هو نفسه اللي غادي يدوز في R2. دونك R1 و R2 كيفاش يكونوا اون سيري. مفهوم؟ دونك نجيب انا ونحط هذوك لي ريزيستانس ديالي نحيدهم من المونتاج ونحطهم مثلا هنا. راهم جوج ديال لي ريزيستانس اون سيري، وحده هي R2 والاخرى سي R1. هذه سي R2 وهذه سي R1. دونك هنا لا رجعنا المونتاج ديالنا. اش تلقى هنا في R1 شمن طونسيون اللي كاينه هنا في هذا الكوتي هذه كاينه في او. دونك نجي لهنا ونحط في او. بالنسبه ل R2 اش كاين هنا؟ شمن طونسيون اللي كاينه هنا؟ كاينه في اس. دونك تنجي لهنايا ونحط في اس. دونك entre R1 و R2 اش من طونسيون عندي في موان هنا ما بينات R2 و R1 عندي في موان. دونك هنا تنجي نحط في موان. دونك انا لا طونسيون اللي باغا نحسب هي في موان. سي كلير؟ لا طونسيون اللي باغا نقلب على ليكسبرسيون ديالها سي في موان. دونك الا رجعتوا لي فيديو اللي من قبل غتلقاوني درت واحد لي تيوريم 2000 مان، تيوريم دو سوبربوزيسيون اي ديفيزور دو طونسيون. دونك هنا عندكم جوج ديال لي ريزيستانس، هنا عندكم في اس وهنا عندكم في او. عندكم جوج طونسيون هنا في اس و في او. بغيت نحسب هاد لا طونسيون اللي الوسط دونك اللي في هاد نو. دونك شنو غندير؟ غادي ندير سوبربوزيسيون. ندير واحد تيوريم اللي تسمى تيوريم دو سوبربوزيسيون. اللي بغى يفهم هاد لي تيوريم يرجع لي فيديو اللي قبل ديال لي زامبليفيكاتور. سي بون. دونك هنا ندير واحد تيوريم اللي تسمى تيوريم دو سوبربوزيسيون. دونك هاد لو تيوريم دو سوبربوزيسيون اش تقول لك؟ تقول لك الا كانوا عندك جوج ديال لي ريزيستانس اون سيري وهنا عندك واحد البوتونسيال مثلا اللي هو في او وهنايا عندك واحد البوتونسيال اللي هو في اس، اش دير ليكواسيون؟ اش تقول لك؟ تقول لك ان هاد لا طونسيون اللي الوسط في موان اشحال تتساوي؟ هذيك في موان تتساوي لك في اس لا طونسيون في اس fois R1 plus VE fois R2 sur la somme des deux résistances les en série. C'est clair? هذه superposition. تقول لك VS fois R1 ماشي في R2 fois R1. donc هاد لا طونسيون اللي هنا في هاد لا ريزيستانس اللي هنا بلس هاد لا طونسيون اللي هنا في لا ريزيستانس اللي هنا بلس VE fois R2 sur R1 plus R2. donc هذه théorème de superposition. هنا باقي ما جاوبناش على السؤال ديالنا هو اننا نلقاو VS en fonction de VE. donc هنايا في الاول قلنا ان عندنا V plus égale à V moins. donc هاد هنا عندنا V plus égal à V moins. V plus شحال لقيناها تتساوي؟ V plus لقيناها تتساوي 0. V moins على حسب تيوريم دو سوبربوزيسيون لقيناها تتساوي هاد ليكسبرسيون هذه. سي كلير؟ وحنا عارفين ان V plus égal à V moins يعني V plus تتساوي 0 يعني 0 تساوي هاد VS fois R1 plus VE fois R2 sur R1 plus R2. هادشي اللي غنحطو هنايا. نجي ونحط V plus égal à V moins équivalent VS fois R1 plus VE fois R2 sur R1 plus R2 égal à 0. دونك حنا عارفين ان R1 plus R2 ميمكنش تكون تساوي 0 حيت المقام ما عمرو تيساوي 0. دونك شكون اللي يبقى يساوي 0 هو البسط. يعني هنا نجي وندير VS سي بون. هنا نجي وندير VS fois pardon VS fois R1 plus VE fois R2 égale 0. سي بون. دونك نحاولوا نخرجوا VS. دونك VS في R1
تيساوي موان في او فوا R2. دونك في اس ايغال موان، دونك ضرب تبادلي نقدر نجيب R2 هي اللي هنا R2 sur R1 fois VE. C'est clair? Donc هذه هي l'expression de VS en fonction de VE. هي هذه l'expression ديالنا. C'est bon? Donc VS égale à moins R2 sur R1 fois VE. يقدر يطرح عليك واحد لا كيسيون واحده اخرى يقول لك شنو هو لو نون ديال لو مونتاج، لو نون سميتو ماشي لو فونكسيونمون عرفناه لينيير، دابا لو نون ديالو. دونك لو نون ديال المونتاج هذا سي ان انفيرسور. علاش؟ دونك انفيرسور تقدر غير من تشوفها تعرفوا انفيرسور، تشوف هاد لونطري في او فين غادا لهاد لابورن هادي وهاد لابورن فين غادا الموان، تنقول هذا سي ان امبليفيكاتور انفيرسور. سينو غادي تشوف ليكواسيون هنا. ليكواسيون اش تبان لك هنايا؟ عندك في اس سي لا سورتي. دابا حنا لومبليفيكاتور ديالنا دخلنا ليه واحد لونطري اللي هي في او. اش دار ليها فاش دخلناها ليه؟ اش دار ليها؟ ضربها في R2 سور R1 وضربها في الموان، يعني انفيرساها. هذيك لونطري في او دار ليها لانفيرس ديالها وضربها في واحد لا ريزيستانس R2 سور R1. الا كانت R2 كبر من R1 يعني راه امبليفيا في او اللي دخلنا ليه حنايا ودار ليها لانفيرس ديالها. سي كلير؟ دونك هاد لا ريلاسيون هادي ولا المونتاج انفيرسور ايبان لكم من واحد الكرونوغرام اللي غنصايبوه دابا. دونك قلنا بالنسبه لو مونتاج ديالنا لو نون ديالو سي ان امبليفيكاتور انفيرسور. دونك لو نون دو مونتاج c'est un amplificateur inverseur. C'est bon. Donc هنا قلنا انفيرسور حيت هاد في او فين غادا لونطري موان، دونك تنقولوا ان امبليفيكاتور انفيرسور. بالنسبه لامبليفيكاتور علاش سمينا امبليفيكاتور؟ حيت لقينا ان في اس شحال لقيناها تتساوي موان R2 sur R1 فوا في او، يعني راه امبليفياها ضربها في واحد R2 سور R1 وانفيرساها بهاد الموان. دونك هادشي علاش سميناه امبليفيكاتور انفيرسور. سي بون. دونك ما نخلطش ما بين لو نون لو مود دو فونكسيونمون. دونك لو مود دو فونكسيونمون تنقولوا واش لينيير او نون لينيير، وبالنسبه لهذا لو نون ديال المونتاج تنشوف شنو تيدير لونطري كانت في او ضربها في موان يعني انفيرساها وامبليفياها ضربها في R2 سور R1. هنا غنعطيكم واحد ليكزامبل اللي هو مثلا عندكم R1 تتساوي 1 كيلو اوم و R2 تتساوي 100 كيلو اوم. دونك الا بغينا في اس شحال نلقاوها؟ في اس موان R2 سي 100 كيلو سور 1 كيلو راه هي 100. دونك غتعطينا موان 100 فوا في او، يعني انا عطيته واحد في او فاش تيضربها في ناقص 100 في ناقص 100 يعني هاد في او هذه الا كانت ان سينيال سينوسويدال فحال هذا فاش يضربها في ناقص بعدا راه شي يوقع ليها هاد الشيء اللي كان بوزيتيف يولي نيجاتيف، اللي كان نيجاتيف غادي يرجع بوزيتيف. وعاد زيد هاد لا فالور ماكس اللي هنا ما هتبقاش 30 ملي فولت وانما هتولي 100 في 30 ملي فولت. و100 الا ضربناها في 30 ملي فولت و 30 ملي فولت هي 30 في 10 على بويسونس موان 3. الا حسبتوا راه هتعطيكم هي 3 فولت. دونك سينيال دو سورتي ديالي كيفاش يكون عنده عنده نفس لا فريكونس اللي هي هذه نفس لا بيريود تي اللي هي هذه، وغادي يتانفيرسا يعني بلاص نفس السينيال غادي نرسموه هنا ولكن انفيرسي. دونك هنا غيكون عندك سينيال سينوسويدال على هذا الشكل تقريبا. المهم تقريبا دونك هنايا لا فالور ماكس غتولي 3 فولت ما بقاتش 30 ملي فولت، حيت راه هذا سي في اس وهذا سي في او هو هذا، وفي اس راه ضربت في او ضربتها في موان 100. سي كلير؟ دونك هنا غتكون عندكم سي موان 3 فولت.
دونك حتى هنا في هذا الشكل ديالنا راه تيبان لك هذا سي ان انفيرسور، سي ان امبليفيكاتور انفيرسور امبليفي لي فالور ديال في او كبرها و انفيرسا سينيال يعني قلبو سي كلير. دونك هادشي اللي كاين. تنشوفوا ان اوتر اكزرسيس في لا فيديو بروشين.